السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي متتبعي قناة تعلم واستفيد مع أم ندى، هنرجع درس جديد وكله استفادة كما دائما، وكنتمنى من الله هذا الفيديو يلقاكم في أحسن الأحوال. وقبل ما نبدا في هذا الفيديو، لا كنت أول مرة تشوفوا الفيديو ما تنسونيش من الاشتراك في القناة ديالي، وكذلك الضغط على زر الجرس ليصلكم كل جديد، والاعجاب بالفيديو، وكذلك البارطاج للفيديو باش كل شيء يستفاد. الدرس ديال اليوم ان شاء الله عندي لا بونكتواسيون. شنو هما لا بونكتواسيون باللغه العربيه؟ هما علامات ترقيم. يعني النص ولا الجمله ولا ضروري كتكون فيها علامات ترقيم لا بونكتواسيون. شنو هما لا بونكتواسيون؟ عندنا النقطه، لو بوين، عندنا الفاصله، لا فيرغول. دابا غادي نقولهم من بعد غادي نكتبوهم في السبوره. عندنا لو بوين اللي هي النقطه، لا فيرغول، le point virgule, le tiret, le point d'interrogation, le point d'exclamation, les deux points, les guillemets, les crochets. ودابا غادي نشرحوهم وحده بوحده. on commence. يعني دابا عندنا اول بونكتواسيون هي النقطه. عندنا النقطة باللغة الفرنسية هي النقطة، باللغة الفرنسية نقولوا لها لو بوين. لو بوين مفهوم؟ عندي الفاصلة، لا فيرغول هي الفاصلة، لا فير هذه اي، عفوا، لا فيرغول، لا فيرغول الفاصلة هذه لو بوين. مفهوم؟ عندنا هنا قلنا نقطة هي لو بوين، الفاصلة لا فيرغول. عندي النقطة الفاصلة، نقطة الفاصلة هي تسمى لو بوين فيرغول. هذه هي النقطة، كتكون نقطة ومن تحت منها فاصلة. يعني لو بوين في هذه فيرغول، لو بوين هذه عندنا هنايا اي وهذه ار. لو بوين فيرغول نعاودها من هنا باش واضحه، عفوا، فيرغول، لو بوين فيرغول. عندنا العارضه، هي العارضه نقولوا لها لو تيري. عندنا علامات استفهام. علامات الاستفهام باللغة الفرنسية هي علامة الاستفهام كتجي دايرة هكا. علامات الاستفهام لو بوين دانتيروغاسيون كنستعملوها للتعجب، عفوا، بحال هكا ملي كان علامة الاستفهام لو بوين دانتيروغاسيون يعني كنبغيو نسولو ولا هكا، كاينه علامة الاستفهام بوحدها كنحطوها اون كيسيون، وكاينه لو بوين ديكسكلاماسيون هذيك علامة تعجب بوحدها. عندنا علامة الاستفهام
le point d'interrogation, le point d'interrogation, عفوا هذه ما كفاتنيش هنا، سنعاود نمسح وديك الساعه نكملوها. بعدا نقولوا النقطه الفاصله، عندنا لو بوين فيرغول العارضه، لو تيري علامه الاستفهام نكتبوها هنايا. عندنا قلنا علامه استفهام يمكن الاسئله بحال كنقولوا بوركوا، يعني بحال اللي كنحطوا اون كيسيون. علامات الاستفهام، علامة الاستفهام هي قلنا لو بوين d'interrogation، le point d'interrogation. عندنا علامة تعجب، علامة تعجب يعني كنستعملوها، يعني التعجب كنتعجبوا لواحد الحاجة. لو بوين d'exclamation كنسموها en français le point d'exclamation، d'exclamation. مفهوم؟ عندنا علامة الاستفهام le point d'interrogation، علامة التعجب le point d'exclamation. نمشيو دابا للنقطتان. نقطتان deux points نسميهم en français les deux points، نعاود الكتابة les deux points. les deux points. مفهوم؟ عندنا مزدوجتان، المزدوجتان هما هادو شنو كنسميوهم؟ لي guillemets، les guillemets. مفهوم؟ هادو كنسميوهم مزدوجتان. عندنا آخر بونكتياسيون هي المعقوفتان، معقوفتان هما هادو. مفهوم؟ كنسميهم en français les crochets،
crochet. وهذه اس à la fin. عندنا نقطتان، les deux points المزدوجتان، les guillemets المعقوفتان، les crochets. دابا غادي نعاودو من الاول. عندنا لا بونكسياسيون هما باللغه العربيه علامه الترقيم، علامات الترقيم. قلنا اول علامه هي لو بوين. شنو هي لو بوين؟ هي النقطه. لا فيرغول الفاصله، لو بوين فيرغول النقطه الفاصله، لو تيغي العارضه، لو بوين d'interrogation علامة الاستفهام، لو بوين d'exclamation علامة تعجب، les deux points نقطتان، les guillemets مزدوجتان، les crochets هما المعقوفتان. وعندنا واحد الملاحظة، عندنا دايما تبدأ الجملة في اللغة الفرنسية بحرف كبير، يعني اصلا دايما في اللغة الفرنسية الاول الجملة دايما كنبداوها بحرف كبير، كبيرة يعني كنبداوها بالماجيسكول، سواء ب سي. حنا ماشيين كتبدا دايما بالماجيسكول ماشي بالحرف الصغير، دايما كنبداوها بلا ماجيسكول. مينوت، يعني هذه ملاحظة. عندنا دايما في اللغة الفرنسية تبدأ الجملة بحرف كبير هما لي ماجيسكول، سواء عندنا A B C D E F اكسيتيرا. يعني دايما في اللغة الفرنسية الجملة كنبداوها بالماجيسكول ماشي بالمينيسكول، وتنتهي بنقطة. يعني الجملة كتنتهى بنقطة، كتبدا لا ماجيسكول وكتسالي بالنقطة. وهكذا غادي نكون ساليت هاد الدرس هذا. كنتمنى من الله تكونوا استفدتوا معايا فيه، والى درس مقبل ان شاء الله. وغادي يكون ان شاء الله دروس غادي نحاولوا نديروا نهضروا على لو نوم. المهم بزاف كان ديال الدروس، كاين لي كولور، نكملوا على الاعداد ديال اللي كنت بديتهم مازال ما كملتهمش، لي نيميرو فرونسي وصافي الاعداد الترتيبيه. المهم بزاف ديال الدروس، يعني اللغه الفرنسيه بحر واسع. وانتظروني في فيديو مقبل ان شاء الله، والى اللقاء.